السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم جبت لكم طريقة تنظيف الكرشة ولا الدوارة، كل واحد وش يقولها. المهم اليوم حنوريكم طريقة تقليدية عادية، يعني يستعملوها أمهاتنا كامل. الطريقة هذه ما درت حتى إضافة، نعطيكم فقط النصائح اللي تدوهم باش يعني تجيكم سهلة وتاني بالخف تتنقى لكم. هنا راكم تشوفوا فيا كملتها، وهاد الزوائد هادو دائما تقعدوا تشوفوا الحاجات هادوك الرقاق هادوك تفينيوهم مور ما تكونوا شللتوها باش يبان لكم bien الحاجات اللي خلاص. voilà هاي لك الدواره ديالي اللي كنت نقيتها هكذا كانت. هنا واش ندير؟ اول حاجة نديروا الماء يسخن، ما فيه حتى حاجة، ماء عادي نديرو يسخن. نقطعوا الغرنوق ديالنا ولا الريه ديالنا نقطعوها، وهي اول حاجة اللي راح نغليوها في هذاك الماء ياك، باش نحطوها تكوتي مور ما تغلي نحطوها ونروحو نبداو نقيو المصارن والدواره تاعنا. كيما راكم تشوفوا دوك نروح لهذاك المصران نبدا نقي فيه. كيما راكم تشوفوا هاد الدواره بقري، يعني البقري ولا الغنمي c'est la même chose، نفس الطريقة. هذه هي راكم تشوفوا نحيلها كامل، هذا دا يتنحى وحده بلا ما ديروه في الماء، يعني قبل ما تحطوه في الماء تبداو تنقيو هاد المصران bien، تنحيلو هذوك la partie هذيك اللي تجي شغل تزلق كامل، تنقيوها تكرطوها bien. هذه يعني طريقه راهي واضحة وسهلة للمبتدئات. هذا الفيديو خصصته لبنات صغار اللي ما يعرفوش ولا اللي يكونوا par exemple قراو ما كانوش لاتين بطياب وكلش وحبوا يتعلموا يديروا حاجة بيدهم مليح. voilà هنايا الماء هذيك بعد ما الريه هذيك بدات تغلي نحو هذيك الرغوه هذيك الموسخه. voilà هنا نحيوها كامل ونحطوها de côté. دوكا نحكم الدواره ديالي نغطسها في هذاك الماء سخون. وشنو حاجة البنات كي تغطسوها داخل هذاك الماء سخون ما تخلوهاش un bon moment parce que راح تيبس لكم ومن بعد ما تتقشرش. هذا هو السر ديالها، ما كان ni la levure chimique ni والو، يعني طريقه عادية. امهاتنا وجداتنا كانوا ينقوها وراكم تشوفوا هي تتنقى طير وحدها، surtout الا كانت الدواره جديدة. يعني الدواره ما ديروهاش في congélateur وتروحوا تجبدوها باش تنقوها، ولا ديرها فريجيدير سوايع سوايع ومن بعد تروحي تنقيها، راح تجيك بزاف واعرة. انا هذه كيما جابها لي من عند ال boucher كيما نقيتها يعني مباشرة. هذه راكم تشوفوا، شوفي كيفاش يتنحى وحده بالموس. كاين زوج طرق راح نوريكم انا les deux اللي ساعدتكم ديروها، يعني حاجة سهلة مهله. وقد ما تكون دواره جديدة قد ما بالخفت surtout تاع العيد. alors là تاع العيد يكون الكبش هكاك مازالو سخون والاخر des fois بيدنا هكا برك تبدا طير. هذه هي voilà. هذه شوفوا يطير وحدها، هي هذيك الوعره شوية اللي تكون فيها ديك السربيته خشينه شوية، mais هذه تجي بزاف سهلة هي. وهذيك اللي انا كاينه وحده هذيك اللي فيها الكاريات ديك نموت عليها نحبها بزاف. voilà كيما راكم تشوفوا غير بالموس نكرط، وهذيك اللي تجيني سهلة نحيها. شوف تنحات facilement، راكم تشوفوا راهي طير وحدها، يعني ما شاء الله. كي تكون سخونة ولا تكون هكا جديدة ما تخافوش، يعني facilement راح طير لكم. كاين برك اللي كاين اللي يخافوا بزاف من هذيك اللي يقولوا تلاقة العرايس ولا تلاقة النساء ولا بونفر، كل واحد وش يقول لهذيك اللي تجي طبقه فوق طبقه. يعني حاجة سهلة. دوك نوريكم كيفاش هذيك تتنقى. voilà نروحو قبل السربيته نتهناو منها ومن بعد نروحو لهذيك. هذيك تاخذ شوية الوقت surtout تاع الكبش. شوفوا تتنحى غير بيدك déjà. كي تكون دواره مازالها جديدة ما تخافيش كامل، يعني تتنحى لكم facilement. هي تصعب كي يحطوها في الفريجيدار بزاف ويعني باش يروحوا ينقيوها هذيك اللي صح. voilà هكذا ما تعودوش كامل تخافوا منها، حاجة سهلة. voilà. كاين طريقه هذه تاع الملعقه تاع هكا بالمغرف برك، وتبداي تجبدي في هذاك الاخر زيادة تاع هذاك الوسخ. voilà، نظن هنا الفيديو راه يشرح نفسه. ان شاء الله برك تستفادوا من هذا الفيديو. والبنات هادو صغارات ان شاء الله يحاولوا هكا يشاركوا يماهم ولا في التنقية تاع العيد. l'ambiance هذاك هو الصح، يعني كون ما تكونش هذيك الريحة تاع حتى وتكوني تنقي ولا كاين اللي يعيفوها بزاف، mais هذاك هو l'ambiance تاع العيد، يعني ريحه الكبش ودواره وبوزلوف، هذاك هو l'ambiance. voilà، هنايا نكمل نقيها كامل. دواره ما ديرولها والو، برك تحكوها من بعد بالقارص، يعني ما تتغلاش كيما المصران يعني الريه. هذه هي. يعني نتوما هنا استعملوا الطريقة اللي تساعدكم، اللي تجيكم سهلة. وكل ما تحسوا بلي هذيك la partie ما راهيش يعني ما تتكرط ولا des fois يعني السخانه هذيك ولا هذاك الغليان تاع الماء ما يلحقش البلايص، عاودوا غطسوها في الماء ونقيوها عادي، تتنقى لكم عادي. هنا نروحوا la partie الواعره اللي بزاف يخافوها. هنا شوفوا، هنا العجايز كي كانوا زمان كانوا العروسة كي تجي عروسه كاع طولها تنقي الدواره ويفيريفيو هذه بونفر. انا نعتبرو هذا ماشي معيار يعني باش يتحققوا من المراة اذا كانت نقية ولا لا لا. المهم هنا نروحوا، خلوا لي في التعليقات رايكم نتوما. هنا راكم تشوفوا البنات كيفاش نقيوها. نقيو قبل هذيك الورقة، ومن بعد تجي في وسطها بين الورقة والورقة تكون واحد la partie هكا، هذيك تاكدوا منها بلي يعني بين طبقه وطبقه يبقى شوية. نتوما chaque fois تكملوا كي تشللوها ولا تعاودوا تغطسوها في الماء تاكدوا بلي شغل تنقات bien. دوك نوري لكم كيفاش. par exemple هذا اللي في الوسط انا نغطسو هكا في الماء كيما راكم تشوفوا، ونعاود نخرجوا، يعني نشدها bien. انا نشدها ونرفد بيدي، وشنو انا ما ندخلش يدي داخل الماء شغل باش ما تتحرقش يدي. voilà، ونروح لهاد la partie، ودوك تشوفوا نقيو هنا، وكاين واحد الورقة صغيرة في الوسط، دوك نقلبها هاكو تشوفوا فيها. هذه هي اللي انسيستيو برك باش تنقيوها. هذه هي الطريقة اللي يعني باش تتاكدوا بلي بونفر ديالكم راهي تنقات bien، ولا كما يقولوا تلاقت تنسى ولا تلاقت العرايس ولا. المهم كل واحد ورأيه في هاد التنقية تاع الدواره، نحترموا جميع الاراء، كل واحد ياكل واش يحب هو، واحد ما يسال الاخر. voilà، اللي يحبوا ينقيوها انا وريت لهم الطريقة، يعني اللي يحبوا ينقيوها هكا à blanc، وكل واحد وطريقته. هذه هي. voilà، راكو تشوفوا هنايا بعد ما كملتها كامل راكو تشوفوا فيها كيفاش كانت كيفاش ولات. voilà، دوك نحكم القارص ونبدا نحك في الدواره، يعني هذا باش برك ما تبقاش الريحة بزاف، وتاني باش هذيك la partie البيضة تبقى بيضة هكا تللش. voilà، هنا نكون انا كملت معكم الدواره. ان شاء الله كما نقولوا تكونوا استفدتوا في هاد la vidéo هذه وتستنفعوا بها، surtout في يامات العيد ويامات المناسبات، تحبوا ولا تشهيتوا هكا دواره وحبيتوا ديروها. يعني طريقه سهلة ما فيها ni خميره كيميائية ni حتى حاجة، يعني طريقه traditionnelle غير بالماء برك تغليه. المهم les conditions يكون عندك دواره جديدة au moins، وثاني ما تكونش يعني داخل frigidaire un bon moment، parce que راح هذيك اللحمة ديالها راح شغل تيبس، هذاك الوسخ اللي فيها ولا راح ييبس. voilà، وشلوها قبل ما تبداو تخدموا بها bien، وديروها في هذاك الماء سخون وراح تاخذ لكم الطوع باذن الله. اكو تشوفوا البنات هنا رانا في la finition تاع الدواره ديالنا، كملناها دوكا هذيك قاعد غير نحكوها بشوية قارص وتولي بيضات شعر. المهم البنات كيما شفتوا يعني ما درنا حتى اضافه وتنقات، احترموا فقط les conditions تاعها كي تكون هكاك جديدة. والله ساعات انا الزوج ديالي كان كيذبح كي نجي زعما نرفد الدواره هكا باش نروح نقيها، des fois اقسم بالله بلا ما نديرها في الماء déjà تبدا تتكرط. هي الشروط تاع الدواره تكون يعني جديدة. وتاني ما طولش، ما تحطوش في ريجيدار مده طويلة هكذا وتخلوها وتقولي خليني نخدم شغلي ومن بعد ولا خليني نفطر. انا شوفوا نخدمها قبل الفطور، يعني نقيها وهي هكاك سخونة، نسبق فيها ما نكذبش، ومن بعد التشواط والاخر ما نتقلقش عليه. التشواط تاع بوزلف ولا انا يعني عكس بالك الناس، كاين اللي يسبقوا في التشواط، انا non، انا نسبق في الدواره هي الاولى ومن بعد تيك نروح للتشواط. التشواط ساهل ماشي حاجة compliquée. هذه هي يعني الدواره اللي تاخذ الماء وتسحق الماء ولازم تتشلل وتنقى مليح. هذه هي. المهم ان شاء الله تكونوا استفدتوا البنات من هذا la vidéo وتعاونوا ماليكم في العيد. l'ambiance تاع العيد هذا هو، يعني هذا هو البنه تاع العيد. ان شاء الله نحط لكم فيديو تاع العصبان عن قريب باذن الله، ونحاول كيفاش ن partager معكم des recettes هكذا باش هذا العام ان شاء الله باذن الله لا حابة طيب طيب في هذا العيد. هذه هي. انا نقول لكم لحقت للنهاية تاع la vidéo، نتمنى تكونوا استفدتوا منه ونكون كنت خفيفة عليكم. هذه هي، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. مع السلامة، دمتم في رعاية الله وحفظه.